wanna keep you drunk, wanna keep you drunk, ay, wanna keep you drunk, wanna keep you hip, to keep you hip, to keep you hip, to keep you, wanna keep you hip, to keep you hip. Bodies, baby, making bodies we just use for fun. Baby, making bodies we just use for fun. Baby, making bodies we just, baby, making bodies we just. سلام حبيباتي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. نرحب بكم في قناتي ليدي ليست ميليسا مع وصفه جديده اللي هي لي ماكارون. اول تجربه كانت معاكم اكيد. رايحه نعطيكم كامل لي زيتاب باش تنجح معاكم. ان شاء الله تتقيدوا بهاد لي زيتاب وتنجح كاع معاكم. الحاجه الاولى اللي لازم ديروها لازم توزنوا. هذه لا بروميير اسيوس. بون عندنا هنايا المقادير. 3 بياض بيض جاتني 90 غرام، 90 غرام تاع بياض البيض. توزنوا اوبليجي البنات. انا عندي 125 غرام سكر كريستاليزي، يعني ان كاس موان دو دوا. كاس موان دو دوا تجيكم 125 غرام اللي ما عندهمش الميزان. وهنايا عندنا سكر غلاس 125 غرام ثاني 125 غرام. و لا بودغ داموند، يعني اللوز تطحنوه. لازم يولي بودرة، لازم يتطحن مليح مليح. 125 غرام، كاع 125 غرام. نخلط لا بودغ داموند مع لو سكر غلاس ونخليهم دو كوتي. لازم نغربلهم البنات. دوك تشوفوا معايا. دونك لا بروميير ايطاب اللي راح نديروها، غادي نديرو البياض البيض اللي هو 90 غرام. هنايا اللي فيه نديرو البياض البيض مع قرصة الملح. دايما باش يطلع معاكم البياض البيض ديرو مع قرصة الملح، راح تساعد البياض تاعكم باش يطلع. هنايا لو سكر اللي قلت لكم كاس غير زوج صباع، غير يعني غير ربع. توجور نفهمكم اللي فيه واش معناتها كاس غير ربع. هنايا السكر غادي نديروه 3 فوا، ما نديروش كامل. ندير الدفعه الاولى من بعد نخلط، نزيد لا دوزيام ونزيد الثالثه حتى لي يولي لي بيض مليح. وثاني كي تطلعوا الباتور تاعكم، هذاك البياض يقعد في الباتور تاعكم، شغل ما غاديش يطيح. هنايا اللي فيه شوفوا معايا كيفاش طريقة الخلط. يعني لازم يولي اون كريم. شوفوا يجي بيض بزاف. لازم هنايا لا بروميير استيس، لازم السكر تاعكم يتخلط مع البياض. فوالا نطلع لو باتور تاعي. شوفوا ما يطيحش. دونك راني وصلت ليتاب اللي راني باغيه نلحق لها. دوك هنايا اللي فيه غادي نزيد نضيف لا بودر داموند اللي قلنا 125 بودرة اللوز. يعني اللوز الابيض هذاك تطحنوه مليح وتزيدوا له 125 غرام تاع سكر كلاسي اللي تكونوا غربلتهم كيما راكم تشوفوا. تغربلوهم مليح. ونبدا نزيد للخليط هذا نضيفو على 3 دفعات كيما لو سكر. يعني ندير لا بروميير بارتي، نخلط، نزيد لا دوزيام، نخلط ونزيد لا تروازيام. شوفوا طريقة الخلط. يعني لازم كامل هذوك لي زانغريديون يتخلطوا مع بعض.
وثاني كيما قلت لكم لازم تغربلوهم باسكو شغل كون ما تغربلوهمش هذوك الحبيبات تاع اللوزيت وغادي يقعدوا لكم والشكل ما يجيش شباب صافي اوبليجي تغربلوهم. هنايا اللي في ثاني شغل الطياب. الطياب هو كيما نقولوا المكون الاساسي باش ينجح معكم هذا لي ماكارون. نتوما تحموا الكوشه ماشي تحموها مليح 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 يعني واحد 20 مينوت ولا 15 مينوت تخلوها تحمى من بعد ديروهم في الرف الوسطاني ما ديروهمش في التالي وتنقصوا مليح الكوشه تاعكم تنقصوا لها يعني تخلوهم تعطوا لهم وقتهم ماشي شغل حتى يتحرقوا لكم غادي يبانوا لكم عادي تحلوا انا كيما انا يعني نورمال حليت الكوشه وشفت حتى كي شفتهم حكموا رواحهم باش كلعتهم. دوك نفهمكم مليح. هنايا البنات تخلطوا مليح كيما قلت لكم ونكمل بالنسبه لطريقه الطياب قلت لكم باللي انا في الحق واحد 6 مينوت هكا خليتهم طابو وكل وحده والفوغ تاعها دونك ننصح ونعاود ما تزيدوش للنار خلوها يعني نار قليله في يطيبوا في غرضهم الفو با تريسكو شغل تروحوا تزيدوا النار ومن بعد تصيبوهم كاع محروقين نو دونك خلوهم غير في غرضهم وثاني خطر على خطر تشوفوا من هذيك المرايه وتقدروا كيما انا حليتها عادي الكوشه دونك انايا داولي واحد 7 مينوت ما لازمش يطيبوا بزاف 7 مينوت تقلعوهم كيما قلت لكم كل واحده والفوق تاعها صافي جوست نتوما نقصولو وان شاء الله رايحين ينجحوا معكم سا ديبون 7 ل 10 دقائق. هنايا المول اللي فيه درت البابي كويسون نورمالمون تابي سبيسيال مع لي الحجر انا ما لقيتوش حوست عليه وكنت جوست بغيت نجربهم وقلت زعما اذا نجحوا لي رايحه نحطهم معكم يعني بمكونات بسيطه وثاني جو بونس هذو كاع عندكم في الدار كيما لا بوش هادوي ما تقدروا ديروا بتاع بلاستيكه وثاني بابي كويسون عادي ان شاء الله لا بروشين فوا انايا كي نشري دوي سبيسيال عندهم اون دوي سبيسيال انا خدمت غير بهذه ونشري ثاني لو طابي نعاودهم معكم ونزيد نكولوريهم ماشي ما نديرش غير في البلون نوريلكم ان شاء الله كيفاش تخدموهم يجوكم يعني على حبه كيف كيف يجوكم كيف كيف هنايا جيسي كيفاش نديرهم كيف كيف واستعملت كيما قلت لكم هاد لابوش هادوي يعني ادوات بسيطه وموجوده في كل بيت ان شاء الله تخدموا بها لي ماكارون ماشي شرط لو طابي وماشي شرط فوالا هنايا البنات تبداو تخدموا لي ماكارون تاعكم شوفوا تشدوا مليح لابوش هادوي تاعكم وتبداو تعبزوا يعني ما تحبسوش تعبزوا وتقلعوها ديريكتومون دوك تشوفوا معايا شوفوا الطريقه تعبزوا ديريكتومون شغل ماشي تعبزوا من بعد تقلعوا يدكم شوفوا وال يعني لا بغيتوهم كبار ولا صغار نتوما تتحكموا فيها هذه تقلعوهم ديريكتومون وثاني البنات كنصيحة ماشي شغل كي تجربوا حاجة ما تجيكمش تكرهوا لازم تعاودوا تعاودوا حتى اللي تجي معكم شغل لازم تكون عندكم الإرادة صافي ماشي شغل حاجة درتوها ما خرجتش سي بون ما نزيدش نعاودها ونحلف عليها نو نعاودها ولازم تخرج لي كيما راني باغيتها باسكو ما كاش لي زاد متعلم صافي حتى خسروا حتى باش يعني خرجت لهم هذيك الحاجه سورتو في لي شوز كيما هادو ولا لا باتيسري ولا لازم تجربوا ثاني بمكونات بسيطه تقدروا تخدموا نتمنى لي في تجربوهم ما تخافوش زعما تقولوا ما ينجحوليش ولا جربوهم ان شاء الله ينجحوا معكم. هنايا البنات بعد ما تكملوا كامل لو بلا تاعكم تخبطوه لازم تخبطوه مليح شوفوا معايا لازم تخبطوه شغل هذوك لي بول
شوفوا خرجوا صافي. هنا سي بون، وتخلوهم يريحوا حتى اللي ينشفوا، يعني توشوا الطبقة الفوقانية تصيبوها يبست باش طيبوه. فوالا لي في كيما قلت لكم تعبزوا، ما تطلعوش كاع لابوش غادوي، تعبزوا مليح. وكي تكملوا كاع تخلوهم يريحوا نص ساعة ساعة. كيفاش تعرفوا باللي خلاص سي بون طيبوهم؟ توشوا هذيك الطبقة الفوقانية تصيبوها يبست كيما قلت لكم من قبل، ونزيد نعاود لكم معليش. ليسونسيال تفهموا معنا، وكي ديروهم ان شاء الله تنجحوا فيها. جي سي نبدلكم كامل لي ديتاي ولي سكري باش ما تغلطوش ولا، وتنجحوا في الطريقة. ولي في كامل اللي راهم معايا في الجروب نقدم لهم تحية، نقول لهم شكرا جزيل الشكر اللي راكم تجربوا الوصفات تاوعي وراهم يعجبوكم. ça me fait vraiment plaisir. يعطيكم الصحة كاع. هنايا كيما قلت لكم تخبطوهم مليح، لازم هذوك لي بول داغ يخرجوا كاع. فوالا هنايا البنات توشيتهم لقيتهم باللي صاي يبسوا، هنايا غادي نديرهم يطيبوا. بعد ما يطيبوا تستناو 2 مينوت وتقلعوهم من البابي كويسون، سينو غادي يلصقوا معاكم. هنايا البنات تزيين اختياري كيما تبغوا نتوما، كيما انايا درت هنايا شوكو دادا ذوبتها، تقدروا ديروا مام معاها لا كريم فريش. انا درتها وحدها وزدت لها شويه ما فقط باش نوصل القوام اللي راني باغياتو. هنايا ديروا كميه لا باس بها في لي ماكارون تاعكم وتحطوا لا دوزيام. فوالا اللي فيه تكملوا بنفس الطريقه. بالنسبه للتزيين انا سيبودريت الكاكاو، لو بلون لو نوار، المارون والروج مع دي فلور هكا روج، راح يجي ولا اروع صدقوني البنات. وبالنسبه للبنات اللي سقساوني على لوغو كي حطيته في الجروب، نقول لكم البنات ولا اروع صدقوني، يجي بزاف شباب، غير جربوه واعطوني رايكم اكيد في التعليقات، راني نستنى في التجارب تاعكم. وسهل يعني بالخف يوجد معكم ويصلح ثاني كيما قلت لكم للضياف. حاجه بريستيج وسهله التحضير. فوالا لي في شكل نهائي تاع لي ماكارون تاعنا، ننصحكم تجربوهم وتعطوني آراءكم، راني نستنى فيكم هنايا اكيد وفي الجروب. وما تنساوش تشتركوا في القناة وتبارطاجيو لي فيديو تاوعي في لي زوتر جروب ولي زوتر باج، وما تنساوش جيم اذا عجبتكم لا فيديو. والى وصفة مقبلة ان شاء الله.